مال شحال؟ ماشي. يا ولد الحرام.
وئام قول لهم راه الشتا طيح. قول لهم الشتا في الدار البيضاء. قول لهم بنتي. B S تا قولي. السلام عليكم اخوان قناه يوميه مهاجر. الان نخرج مراكش ونقرة مكناس. حقيقه كانت الشتاء قويه، يعني في طريق السيار ما بين الدار البيضاء حتى مكناس كانت الشتاء، يعني كازار الدار البيضاء مكناس كاين شتاء في الطريق.
ان شاء الله راني قلت لكم انا في هذا الفيديو. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتبارطاجيوه ديال نجموا ابوني وتفعيل الجرس. الاغاني هنايا بحث استراحه يعني في المقهى، يعني مشيت اكثر من 5 السوايع يعني يلزم عليا باش نرتاح اوتوماتيكمون. خصني نرتاح. نتمنى وغادي ندخل لكم هذا الفيديو نتاع الشتاء اللي قبلتنا في طريق السيار. قناة يومية مهاجر توافيكم دائما بالجديد داخل او خارج المغرب. راني هنا في المقهى، قلت راني انا والصغيرة في القهوة هنا نرتاحو. هيا بابا عاد عايشتها لا بابا. باش تدعموا القناة ديالنا بجيبوا ابوني وتفعلوا الجرس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي ندير لكم فيديو نتاع الشتا اللي في طريق السيارة ما بين الدار البيضاء حتى لمكناس.